لومعنتي يزلكم ميت يزلكم بار بحتكم سلام حفتنا نحكمنا حيزنا ينخير با أدالولنا أمنا يجزي حرسي زبري مالتي وناي بزحاتي حواتي زي حتو مجمريا كنقبر زلنا كي تدخلنا خلنا أتي أقداس زبرنايو ترنف بينا تتصنحنا بتعمل صبوي مخنياتو دا دخلنا سلنا خير مسكربنا سلام أمل علم زلهم كبرات حوات سلام كتابي هرم ساخم يخون نايلوم مع أنت مدبين بار كتفتو تسفاء قبركو كرمنا أمباليكن إذا محدش تأزل لكم لايك سابسكرايب كوم هندا قبركم ناي تشانل بيتي سوكو تكونوا بخبر قدمكم إتوم مساجد أنا خمكا كبرات حواتي كابزي جمرات هيزي كساب زي ساعات زي نيشتي يخون عابينا قريخون هيزالكم زمت أخو أبقوني كينكم ورك أو جزيهم سويهم سابورت قبرني بتعمي إذا مسكنكم نخلاتكم زجايب هير عملخ تازعبت علمن تعناني أمو بعلمن بتعناني نبرد لي فتاري نلو ما أنت هزولكم ميت يزولهم بأركو برات حواتي أم إتوي كم زرعهم نحكم نحيزنايو نخيد أقداس زبلنايو هزولكم ميت يلوخو كمون كتبلاني كأني خن مالتيو بزحاتي حوات مسنجر ولا بزي يوتيوب ولا أنا نفسي أتصرر له قال إن قبل كنت صحفة أخن كم إلكن عيد الشغلاني كم تنعيد شغل اللي زلهم أنا خابت طعمي نفسي أتصر بطعمي أبقى تهيز بحال تقبرني سلازي بس حارس كن قاعد صحفة لنا أخن حواتي دي مريم سلام تمس أخن إذا حفتنا أنت يتبل اللام رب بسلام تسألنا نحكمنا حزنين خير بوكر سلازهم قيات بزلا مالتيو مجمريا حبيبتي أنا بونت زابير أملاخ بسلام يقلاقلكي ولادت أملاخ مساخة خون ببنا هنا هاي مالتنا كلاتنا بصولت نداقاقف أبسدت كينكا بكوار كينكا بتعام خبدي ليو جن زابير مساخة يخون حبيبتي هجي ناي قدن كوميل كنت حيفكنا اللي ترايزي كونسي تحرسن تنسن مخايدنا سلوز خواني تايز بحال غير يزلخو مالتيو عداليو كم زيجيره نبي حجة حارسة حواتنا نحزن حجة حارسة زلهم حقاز خون حجنس مجمرة تيزلخو سكنتايو إذا مش حراسات مسكونا تبعطب توم قولنا عشر سلوز خونون كله أي طبونيم يفسسيو نتخدانا نخيب بالاشورنا مالتيو نسي أي غير زلخو إذا كأ كانت بخلنا شفنا بيلنا خمزي كيرنا بفلح حيزنا يوم نوت تخيلنا كمزي دحرت مكتنا قله ويكا ولا هوسبيتال هونو نورمال كمزي كيرنا شفنا بيلنا كنا طوبنا خيلنا زي أنا يكومي مالتي قال إذن تايلينا بيجاما نايليت خا أدالي له إذا كا تصورنا حساب كلنا كيبلنا مايكي نترنا إذا جرك خازم تايز بحالك أنا يليتي مشفن يتصورنا أكل تغير كير له إتانا مايكن حساب كلنا حانتي هنا تتمشي ناخ بلاشونا قلت تقوني ناخ بلاشونا يخيل إذا كا درع مالتي بيجاما إذا رجزي كأني بزي كعكع إلي إذا خفت بزقونه ناير دقول رج إزي نع أكفت بلنا أني دقنا نطبو مالتيو كبرات حواتي نخلاتكن زن حواتي نخلاتكن زقابير أملاخ بساخن يكون إما برهان الدي ولادي أملاخ كن دخل نجار كن تكون كن بسلام تقالا كن داولكو إذي كمان بجامانا إليتي وكان مستري وزر لهم بجامانا إليت بحسب قبري حجي كم يمثلكم كبرات حواتي كم زهن طرنف لنا أنا حجي زي قدام دار جنبر تزبط زحسي يطرنف الله شو قمانة زكاة نفسنا محسبها مالتي مدرق زخننا قال حج موقت نجزله موقت سلازلنا يجزي موقت سلازله ادخلنا نوصله فقوس بله كم زي درس كوينو عندنا حقتي كنا حقكم زي كوتن تخوين حتى مرات مالتي موقت سلازله قبلنا يكلني ببز حج انت يزدال زله أنا بيجاما لسلس بيجاما درس
كأكوتن زخونة كم يزجبر زلهم كم تري وزلهم أقدم أبيلنا ترنف أبيلنا أنت يعني هنا بتعمل صبوي مخنياتو كي تدخمنا خلنا زيكا نورمال انت يكبرالو موقت يزلق نحن ترق أدخار سحاة صرت إن شاء الله نفسنا محسب خاء زيكا يلينا نفسنا خاني جايبين عمله بسلامة قلاقيلنا حسب أقدست بتعمل زبلن أنا بتعمل قدست زبلن إذا كلت تريونا لهم زين بتعمل صبواتين مس حارسنا مالتيو ندمنا نخير شحي المخنيات دوات المزيون كبرنا عندها سقوط يوم نتدم زي سد مالتيو أزيك عم جمرة نحوانا يدقفنا همز البنات الطلايب لناني عندنا أن تدمنا إتي شبت كأزينك أنا يجزا شبت مالتيو عندنا بزي جرنا بزناي كبدي جرنا السر تبيلنا كم زي نحقناتي عدتها ناس تجبر ديك تجبر نيران زي زواري توانجع أبزخور كوام خناتو مقطبور تعسلو زلو جدن يبزح ما يدستو زلو إزي أنتايا سكراب ناي نفسي سكراب نفسنا جابير بسلامة قلاقيلنا سكراب كيرنا حسب نبر مالتيو إزي لوشن ناي إيد مالتيو إزي إن كأزين شامبون لوشن ناي نفسن انتاي زبال زي زخونة جانا زي بلو كاب جانا ناس زخونة مهنياتو نهزانا خبل الناس اللي زخيل كيجون واسل زخيل أبدي مالكن أب عرز ما نلكن فرز خنا مالتيو أمنا يجزي حرسي نتقاملو لوشني مالتيو دي خاب هزلين ناي كم فرنا كم زي فلان غض بلنا تخينو نجبر إزين كا لوشن ناي جزنا محسابي ناي تأشمنا مالتي كم زي إزين زي تقاماني كم زي تقامات خين كن تزساهم عنا الحن كنقبر نحن أنا جنزي زتقام زيكا يطرنفوا لهم مالتيو زيكا زونن كريم هنا يصحي مكاله خلقه مسوخ مالتيو إذا حنتي ناي قص محسابيتي حنت خا كريم قصنا مس حصبنا نتقاملا مجمرا ناي صحي مكاله خلنا نقبر دحرايكا اتي نقبر مالتيو بحافشا اتناي كبد مئسر زبلكن زلو خجن بتي تنفيحي زلو بوعي خلن تأثيرنايو نخبدنا قطيف نخجبت يحجزنايو بتي كم زي دقيقة كيرن استعاد قادتنا لبن دقف زبلن كم زرزيلكا مخنياتو زن تعرو شعب تأساسيرن يبقى شعب سبورت قبراي فتنا خلق أساي فتنا جن كم زي تقامعين بتاع مالتيو أنا أمناي متعيني دحراي جزئي جن شعب جزء نيرني مسحارس جلسي جزئي مالتيو شعب هيس كحد كركلا حاجن بتاع مصبو يدقف يبلكا بتي قد قبلي حزكا بتاع مالتيو حجوالا كل جزيت سيجبرنا نتشعو كسب حارسنا دلدل نبل كنت قامنا خيرنا حجي عبزي انتي زبالي زقبر زلو كم زي أقداسي زبر كنا قريمي تقبر له زقود لنا حالو نسخن كا انتي كمل خمسة لنا مالتيو زابور سازيا كا هي أبي متياتني بقدامي كم زوزي الكا شنت زي حل في زيتري وزلهم زيكا نسخنه تايز بالت قبرلو نمنتاي لامصيات الليسكا عند حفتنا ازيكا زخونه زحل نغرات ناي قلع وي ناقروا بوتا تزاويرك متصخلخا نفامبروم دي ندستيوم دي زخونه كيلا حيزات اللي مصي انا خا ناي ود ناي قالن ولا حدا اي فلطكن سلا زخونكو زلخو اي بلني مالتي اي بازاز ازيكا እንደ ታሪሽ ምናይ ናይ አፎም ንገብረሎም እዩ ፀባና ቀልጢፍ ስለ ዘይወር እምበር ኣነ እኳ ኣይጥቀምን እንደ ግን ንትሽዑ ግን ይጠቕሞም እዩ ንሱ ትህቦም መዕገሲ ይኾኖም ማለት እዩ ሕጂ እዚኣ ንምንታይ ይጥቀመላ ኣለኹ ሕጂ ሒዘ ዝኸይድ ማለት እዩ ዋላ ሓደ ክዳውንቲ ናይ ቤቢ ቁርብ ተዘይኮይኑ ኣይገብርን እየ እዛ ቦርሳኻ ተኣኽለኒ ንሳና ዝኾነ መውፅእ ክትኮነ ኪላ ኣምፅያታ ግን كا تأخلني أنت حزين زغرس وحداتين أزي شو قامنا نايمات عيني نبر مالتي كم زي نودي نقال زفلي كوننيو نورمال السو يتر نفعله مالتي تنا عشنا قرات كا أبزي كالسي كم زي إيدم نخيج حبروم قانتي تصفروم مالتي نقصهم كيج حبروم
እዚ ከዓ ክዳን ከዓ ማለት እዩ ሓደ ክልተ ቀያር ተስተቀያር ዝኸውን ኣብቲ ሕክምና ኣሎ እንድዩ ሽዑ ምስ ተወለዱ ናቶም ክዳን እንዳቀያየሩ እዮም ዘብሉልካ ግን ከዓ ሒዝካ ቀርብ ትኸይድ ንኩሉ ዋላ ሓደ ንወደይ ብል ጓለይ ብል ትሪእዎ ዘለኹም እዚ ክዳን ናይ ቤቢ ከዓ ኣዳልየ ዘለኹ ወድን ጓል እንተፈይጥክን ከዓ ፀገም የብሉን ናይቲ ዝፈለጥኩና ከዓ ጠርኒፍክን ትኸዳ ትኽእላ ኢኸን ማለት እዩ ንኣሽቲ የቢለ ዘለኹ ኣነ ከምዚ ትሪእዎ ዘለኹም ኣብዚኣ ጠርንፍንፍ ኣቢለየን ኣለኹ ከምዚኣ ጌርና ከዓ ምልእ ኣቢልና ክንወስድ ኢና ሕጂ ኣብዚ እንታይ ጎዲሉን ኣሎ ቻርጂ ብሕጂ ከስዕብ ኣይገበርኩን ኣለኹ ብራሽ ከማን ብሕጂ ክገብረሉ እየ ብራሽ ከዓ ከይንርስዕ ኢና መፅሓፍ ናይ ጸሎትና ንገብረሉ ክንዕስዕብ ኢና ማለት እዩ ካልእ ዝጎደለ ከዓ ንገሩኒ ንስኹም ከዓ ማለት እዩ ኖርማል እዚ ናይ ማተይ ዝነበረ ንእሽተይ ዝነበረ እየ ዝገብር ዘለኹ ማለት እዩ ኣጭርቕቲ ከምዚ ጌርና እንታይ ዝበሃል ምሕቆፍ ገለ ዝኾነና እዚአን ከዓ ንኣሽቱ ከም ሽጎማን ዓይተን ዓበይቲ ክልተ ገይረ ኣለኹ እዚአን ከዓ ክልተ ገይረ ኣለኹ ማለት እዩ ኣባና ሓሪስካ ናቶም እዮም ዝገብሩ ክትምለስ ከለካ ተዘይ ኮንካ ሓድሽ ሃቡ ዝብልካ ከምኡ እዮም ዝገብሩ ማለት እዩ ንስኸን ከዓ ኣገዳሲ ምክንያቱ ሕክምና ሒዝና ክንከይድ ንኽእል ነብል ካልእ ከዓ እንታይ ክንገብር ኣለና ከምዚ ደረቕ ነገር ከምዚ ግርሲና ዓይነት ምሻሉ ናይ ኤርትራ ዝነበረ ናይ ዓድና ንበልዖ ዝነበርና ከምኡ ከዓ ኣለ ግርሲና ከዓ ቀርጠምጠም ዝብል ንዝብላዕ ከዓ ደረቕ ነገራት ብዙሕ ሽኮር ዘይብሉ ኮይኑ ክነብል ንኽእል ኢና ማለት እዩ እዚ ከዓ ሽጎማነ ገለ ዝገብር ዘለኹ እንደገና ከዓ ፓምፐር ንገብር እንደገና እዚ ማዮ ሶፍት ከዓ ናይ ማዕከሮም መድረዚ ማለት እዩ ንሱ ከዓ ክንገብር ኢና ሕጂ ዘይ ኣበይ ክገብር እየ እሱ ኣብዚ ክገብር እየ ንእሽተይ ከምዚኣ ጌርና ኣቐዲምና ከይተደኸምና ከለና ነፍስና ከይደኸመ ከሎ ዝቀደም ከምዚኣ ጌርና ጥርንፍ ምሽ ነብሎ ሽዑ እቲ ዝጎደለና ዝብልናይ ከዓ ኣምፂና ኣብኡ ምልእ ነብሎ ማለት እዩ እንደገና ከዓ እዚኣ ከዓ ኮፍ መበል ናይ ቤቢ ክንምለስ ከለና መንኪና ከዓ ቀዳመይ ተድልየና ንብረት ከዓ እዚኣ ማለት እዩ እዚ ኩላትና ግድን ኢና ነዳሉ እዚኣ ትሪእዋ ዘለኹም ግድን እያ ተድልየና ቀዳመይቲ ደረጃ ምክንያቱ በዚኣ ናይ ግድና ሒዝናዮም ንመፅእ ናይ ቤቢ ኮፍ መበሉ ማለት እዩ ከምዚኣ ጌርና ንጥርንፈን ኣነ እቲ ዝወሓደ እዩ ተሪፉኒ ዘሎ እቲ ዝበዝሕ ጠራኒፈ ኣለኹ እየ ማለት እዩ ኣብ ጸሎትኩም ከም ቀደምኩም ደግፉን ኢኹም ማለት እዩ ክቡራት ኣሕዋተይ በቃ ብጣዕሚ ኢና ሃረር ንብል ዘለና ቆልዓ ሓቂፍካ መፅእ ክንሪአኪ ሰላም ሓፍትና ክትብሉን ብእውነት ብጣዕሚ ከመይ ደስ ይብለኒ መሲልኩም ብጣዕሚ ክቡራት ኣሕዋተይ ኩላትና ኣብ ጸሎት ንደጋገፍ እዘን ኣሕዋተይ እተን ነፍሲ ፀረት ኣለና ትብላ ዘለኽን ከዓ ከምዚ ሓረስክን ግድን ክፅብየ በቃ ብጣዕሚ እየ ዝሻቐል ኣነ እውን ከምቲ ትሻቐሉለይ ሓሪስና ኣለና ኢልክን ከዓ ኣበስረ ብላና ኢኸን ዝሓፋልና ማለት እዩ ከምዚ ትሪእዎ ዘለኹም ጥርፍ ኣቢለ ኣለኹ ቅልል ዝበለ ንሎማዓንቲ በዚ ከዓ ኣኽለኒ እዩ ካልእ ትሕዝቶ ክሳብ ዝምለሰኩም ሰላም በብ ዘለኹሞ ዘሰናይ